بونجور لي زامي، اخيرا سالينا الخدمه في البيرو. المهم ماشي سالينا كومبليتومون باسكو راه ما كيبان لكمش انايا في لو شون ديال الكاميرا، مي كاين شويه ديال الكارطونات وشويه ديال التخربيق، مي بون ما بقاش صداع ديال الناس اللي خدامين. شاك جور كيعيطوا لي الدراري ديال الكوتشين كيسولوني واش نقطعوا لي ستور ديالنا باسكو كاين المشكل ديال الكورونا، واش نقصوا لا بوبليسيتي واش هذا. بون انا كنجاوبهم او فيغ مزور، ولكن جي ديسيدي دو فيغ هاد لا فيديو اليوم باش نهضر لكم على واحد القضيه مهمه بزاف. في 2008 كانت لا كريز ديال السبرايم، ما عرفت واش تعقلوا عليها ولا ما تعقلوش عليها. المهم الا ما عرفتيش شنو هي لا كريز ديال السبرايم راه غادي نكتبها لك هنايا، وغادي تمشي تقلب عليها في يوتيوب وحاول تشوف ان ماكسيموم دو فيديو دو دوكيومونتير على هاد لا بيريود هادي باش تعرف شنو وقع. ما غاديش ندخل فيها في هاد لا فيديو، بتات غادي نصايب شي نهار شي فيديو على هاد لا بيريود مي با اوجوردي. الوغ اللي وقع سي كو وقع مشكل في لابورس، ولا بورس لي كور ديالها تكراشاو، دونك بزاف ديال الناس بداو كيخسروا énormément d'argent. ولكن ce qu'on ne sait pas, c'est que énormément de gens aussi داروا des fortunes colossales pendant ديك la période. واليوم كاينين دي فورتون اللي تبناو اونيكمون ابارتير من لا كريز ديال السبرايم اللي كان وقع ليها ليبوك. سي كنت انا كانت عندي شركه هنا في المغرب، ولكن ما مالوغوزمون ما استفدتش من ديك الزرده اللي كانت ديك الساعه، باسكو انا كانت عندي ديك العقليه ديال بحال فاش كنا كنقراو ما كاينش الاستاذ يلاه نمشيو نتجبدوا في القهوه، يلاه نمشيو نرتاحوا، يلاه فوالا. بون اللي وقع هاد المره سي كو بون الا ما فراسكش راه ضربه واحد لا كريز انورم لي بورس ديال العالم، ولي زاكسيون كلهم بداو كيهبطوا. لا كريز جوستومون وقعات بالمشكل ديال الكورونا فيروس اللي ضرب العالم. الوغ شنو كيوقع فاش كتكون كريز بحال هكا؟ الناس اللي عندهم لي زاكسيون كيبداو كيبيعوا باسكو كيتخلعوا وكيخافوا لا فوالا لا يمشيو لهم فلوسهم. ولكن كاينين ناس اخرين فاش كيشوفوا دوك لي زاكسيون طايحين لتحت كيشريوهم فاش كيكونوا لتحت، و افيك لو طون كيعاودوا يطلعوا، باسكو دو توت لي مانيير هاد لا كريز سي با اون كريز ديفينيتيف، ماشي صافي راه غادي نهايه العالم غادي نسدوا لي بورس صافي سالينا، نو. باسكو راه دائما كيكون دي او دي با بحال ان غرافيك كما كيهبط ويطلع، وانت دائما خصك تشري لتحت باسكو واحد النهار راه غادي يطلع ويمكن لك تبيع او بلو. Alors, pour faire la transition l'e-commerce, شنو وقع actuellement؟ هاد لو موا د فيفري درت احسن شهر في حياتي كامله ديال الاي كوميرس. علاش؟ برومييرمون باسكو لا بوبليسيتي الثمن ديالها طاح، دونك فيسبوك ادز طاح الثمن ديالو، هو انستغرام ادوورد حتى هو جوجل ادز بلوتو. دونك كتقام عليه لا بوب موان شير، و دان اوتر كوتي لاجون ديالي اللي كاين في الشينوا كيعطيني دي ريميز. Pourquoi? Parce que عنده moins de ventes, donc تا هو كيتخلع et donc je peux demander plus de remises. Et donc je suis gagnant sur les deux tableaux في la publicité اللي كتقام عليا رخيصه، ومن جهه اخرى ديال لاجون اللي كيبيع لي السلعه beaucoup moins cher. Autre chose, qu'il y a moins de concurrence في les marchés, donc on a plus de chances de trouver des clients. Donc je suis gagnant sur trois tableaux. Premier tableau, la pub رخيصة. Deuxième tableau, moins de concurrence. Troisième tableau, l'agent ديالي كيبيع لي السلعة moins cher. Petite parenthèse, بزاف ديال الناس كيسولوني على شنو هو لاجون، شنو كيعني، كيفاش كتخدم معاه. لاجون تو سامبلومون واحد الشركات كنخدموا معاهم في لاشين، كيمكن لهم يشريو لنا ديفيرونت سورت دو مارشانديز. ناخذ ليكزامبل ديال هاد لا مارشانديز، مثلا غادي نقول ليه شري لي 100 بياسه ديال هاد لو بو دو فلور وستوكيهم لي عندك. الوغ لافونتاج الاول هو انني كنشري اون بوتيت كونتيتي، ماشي بحال فاش كتشري في بياسه في علي اكسبريس. دونك هذا الا كان كيتباع بدولار، انا فاش كنشري 100 غادي يمكن لي نشريه جو سي با اكزامبل 70 سنتيم. دوزيام افونتاج سي كو يمكن لي ندير عليه لا مارك، وهنا كتبدا كتطلع لي بينيفيس ديالك، باسكو ان برودوي اللي عنده ماركه دائما كيتباع احسن برودوي ما عندوش ماركه، باسكو الناس كيتيقوا فيك ايتترا. دونك هذا هو لاجون. كاع الناس اللي كياخذوا الكوتشينغ كيكون عندهم لاكسي لهاد لي زاجون اللي كاينين في لاشين، اي اون لوغ غارونتي كو لا مارشانديز ديالهم فوالا راه كتبقى مستوكي عند لاجون، ما كيوقع لهم حتى شي حاجه، وان لا مارشانديز ديالهم كتوصل تري رابيدمون. ا تيتر ديكزامبل، باش كنصيفطوا لا مارشانديز من لاشين لي زيتازوني ولا لوروب كتاخذ لنا اونتر 7 ايام حتى 10 ايام، سو كي تري تري رابيد
بارابور لداكشي اللي كيدير علي اكسبريس. الوغ اليوم عندك دو شوا، سوا غادي تقطع السطور ديالك وتبقى جالس مرتاح في داركم، ما كتربح ما كتخسر، ولكن كتخسر بزاف ديال الوقت باسكو هذا الوقت سا بو دوغي 6 موا، سا بو دوغي 1 ان، ما كاينش اللي عارف شحال ديال الوقت غادي دوز هاد لا كريز ديال كورونا. سوا غادي تخرج تخدم اي تو بروفيت من لي زوكازيون اللي ما غاديش يشدو دوك الناس الاخرين اللي جالسين في دارهم وكيصحابهم ان لا كريز سينونيم ديال الجلاس في الدار وديال تبقى مربع يديك كتشوف. الوغ كوم دابيتود الى عجبتك لا فيديو abonne toi لايكي لا فيديو. سي تو فو تانسكرير للكوتشينغ راه لو لين غادي يبان لك سوا الفوق، يمكن لك تهبط اوسي لا ديسكريبسيون راه فيها لو لين. ا تري بيانتو لي زامي، تشاو.